السلام عليكم البنات، كدايرين؟ بخير؟ كلشي مزيان؟ كدايرين هانيين؟ بزاف البنات سولوا قالوا لي بغينا نشوفوا فين وصلت الفلفله ديالك، واش كبرات واش ما كبراتش. منين زرعتها قدامكم البنات دازو عندي الخاص. انا نوريكم البنات، ها انتم الفلفله ها انتم البنات، هاي ها انتم، ها هي البنات. بلاتي ندوز من هاد الجهة، ها هي البنات، ها هي هادي. ها هما دو كيكبروا، ها هما دو. انا نوريكم هنا فين باينين. ها انتم البنات، ها هي، ها الفلفله، ها الثانية، ها الثالثة، ها الرابعة، ها الخامسة لهيه، ها الستة هنايا، ها هي، ها الاخرى، ها الاخرى هنايا، ها الاخرى، ها هما. ها انتم البنات فين وصلت. هادي راه دايرة النواره، اما هادي راه دايرة. ها انتم. ايوا بالنسبة للمطيشه البنات، شحال من وحده سولاتني، ها هي مطيشه، ولكن ما نعرف مالها، شتا كتضرر ما نعرف مالها. ها مطيشه البنات، شوفوا ما شاء الله. ها انتم، وها هي الفوق وباقيه كتكبر ما شاء الله. ها انتم مطيشه هاي. وبالنسبة للبطاطا، ها هي البنات، ها هي البطاطا، ها انتم مطيشه لهي، ها هي مطيشه. ها هي دي مطيشه كبرات تبارك الله ما شاء الله. ها هي البطاطا، وهذه البطاطا يا البنات الحلوة. ها انتم اش غادي ندير لها؟ واش ندير لها شي عود ولا شنو باش كطوال؟ المهم البنات تخليوها لي في التعاليق. ها هي البطاطا الحلوة، وها هي فين كتكبر. بالنسبة للشجره ديال الحامض، ها هي باقية كتخرج. ها هي النعناع، ها هو البنات النعناع.